وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والعراج والمعاد والعلم دافع البلاء والوباء والقهر والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معبود في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الدهاء بدر الدنيا سهل العلا نور الهدى كافي نور مصباح الكرم جميل الشيم شبيع الأمم صاحب الجود والكرم هو الله عاتمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والبراق مركبه والمعراج صرفه وسعة المنتهى فما فوقها مقامه وقام قوس مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده مصير المصري خاطب النبيين شفيع المذنبين لصوربين رحمة للعالمين راحة الأشقياء مراد المشتاقين شمس العارف من أسرار الصالحين مصباح الوقار